صحيح صحيح، بارك الله فيك. بارك الله فيكم. انت والتلامذه نتاعك ربما سخانه شوية عياتكم الطريق، عياتهم اليوم 42 درجه. سي نور الدين. نعم. انا شفت في la page نتاعكم تاع في صفحة التواصل الاجتماعي في الفيسبوك، شفت la page نتاعكم، عندك فرقه فيها قريب 30 عبد ولا 25 عبد. هل انتم par exemple مستعدين ولا قادرين مثلا ديروا تزيدوا سهره كاملة مع مالوف؟ لو كان نعرضوكم مثلا تقدروا ديروا لنا سهره؟ ممكن نديروا ساعة غير ربع. شوف شوف الشيء اللي حافظين الاولاد، لان التلامذه هنا كي راهم يقراو سبت صباح، اللي بغى سبت صباح من 8 ل 10 والجامعة من 8 ل 10، والتلامذه هذم اوقات الفروض اوقات الاختبارات ما يجيوش. هي مشكلة هذه تاع الاولاد. ما يجيوش. نعم. ما يجيوش يقولوا احنا ولاد. كيما هادو مصطفى قد عندهم مده تعليم درك، هادو اللي معاك عندهم عامين. voilà. تعليم درك. عامين، يعني كي نقول لك قراو عامين. الاولاد اللي راهم هنا حاضرين المدرسة معنا. الموسيقية 2014. نعم. 2014، 2015، 2015، 2016، يعني 17.